هذيك الهضرة ما كايناش، فهمتيني؟ الدراري مغاربة، جزائريين، توانسة، كلنا عرب، كلنا خوت. فهمتي؟ بالنسبة لل ticket كانوا، فهمتيني، كانوا خوت اللي من دوك دول اخرى، الهند، سريلانكا، بنغلاديش، دوك الدول كانوا ياخذوا ال ticket ويعاودوا فيهم البيع في ال marché noir ب 500 دولار، 400 دولار. اما حنا خوتنا هذوك ما كاين لا بيع لا.